مرحبا بكم مجددا معنا في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزيرسيس 18 اللي غادي نشوفوا فيه ريزولمون باغ كونترابوزي. Alors, في هذا l'exercice هذا la première question va montrer que quel que soit x appartenant à l'intervalle moins 1 plus infini, c'est x différent de 0, alors هادشي différent de 1 plus x sur 2. إذا هنا واحد الفكرة كنا درنا هذا الدرس كما كنشوفوا ديفيرون كنتفكروا لو ريزونمون باغ كونترابوزي. و لو ريزونمون باغ كونترابوزي كنحتاجوه فاش يكون عندنا اون ابليكاسيون بحال هكا، اولا تحتاجوه المهم فاش ممكن نعبروا على اون ابليكاسيون اون ابليكاسيون. دونك هنا هنا x ديفيرون دو زيرو امبليك داكشي. شنو غادي نقولوا؟ دونك بالنسبه لا بروميير كيسيون كيفاش غادي نديرو نجاوبوا على هذا السؤال؟ اول حاجه فاش يكون كيلكو سوا خصني من بعد ندير سوا x appartenant à l'intervalle soit x appartenant à l'intervalle moins 1 plus infini. Alors شنو كنديرو؟ كنكتبو par contraposé posé on montre par contraposé on montre او لا on a او الا بغيناش نقولوا on montre نقولوا on a هادشي هذا كيكافئ on a x différent de 0 implique racine de 1 plus x différent de 1 plus x sur 2. alors هاد l'implication هادي équivalente هادي بحالها كيف ما قلنا في الدرس. alors هاد l'implication ممكن تشد هادي الاولى ودير ليها لا نيغاسيون تولي racine de 1 plus x égale 1 plus x sur 2 implique يعني P implique Q ممكن نقلبها ترجع P bar implique Q bar يعني implique x égale 0. إذا هذه l'implication équivalente يعني au lieu de montrer هذه il suffit et il faut montrer هذه. donc il suffit de montrer هذه كيف نبينو هذه. إذا كيفاش غادي نديرو؟ on a et on a donc إلا بغينا نبينو هاد l'implication يعني بحال في عوض باش نبينو هذه غنولو نبينو هذه. بغينا نبينو هاد l'implication on a racine de 1 plus x égale 1 plus x sur 2. هنا ممكن نخدمو بالريزونمون ديريكت كيما درنا في الفيديو اللي قبل وكيف ما شفنا في الدرس. الوغ إلا بغينا نبينو هاد l'implication هادي يسوفي نطلق من الأولى ونوصل للثانية. قلنا هاد l'implication équivalente لهاد l'implication. شنو معنات هادشي؟ معنات إلا كانت هادي فغي حتى هادي فغي، إلا كانت هادي فغي دونك بحال إلا كانت هادي فوس حتى هادي فوس حيت بيناتهم ليكيفالونس. دونك أنا إلا بغيت نبين هادي فغي يسوفي نبين هادي فغي. وباش نبين هادي هي اللي ساهلة. علاش هي اللي ساهلة؟ حيت فاش يكون عندنا ديفيرون دايما كيكون صعيب نخدم بالديفيرون. إذا خاصني نبين هادشي، وإلا بغيت نبين هادشي خاصني نطلق من الأولى دونك ونوصل للثانية. شنو كيدير هنا؟ امبليك. دونك فاش كندير او كاري وكندير غير امبليك ماشي مشكل. المشكل هو فاش نبغي نحيد او كاري دونك ما كايناش ليكيفالونس. فاش كنبغي ندير ليكيفالونس ما كايناش لأن ا ايكال بي او كاري غيكون كيساوي بي او كاري، ولكن العكس ماشي توجور فري. إذا هنا 1 بلس x sur 2 لو تو او كاري يعني ضبطت a ايكال بي بي دونك a او كاري ايكال بي او كاري غير امبليك. وهنا شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني 1 بلس x. هنا شنو فين باغي نوصل بعدا؟ نطلق من هذا البروبوزيسيون الأولى وباغي نوصل للبروبوزيسيون الثانية x ايكال 0. الصراحة هنا من الأحسن هذا البروبوزيسيون هادي لابليكاسيون الأولى من الأحسن تكتب في نفس السطر يعني باش يكون. إذا امبليك الأولى أو كاري 1 بلس x أو كاري إيكال 1 بلس x sur 2 أو كاري. امبليك دونك هنا شنو غادي ندير؟ غادي تمشي الراسين مع الأو كاري غادي يبقى 1 بلس x. هنا كاين اللي كيغلطو كيقولو بأن عطينا فالور سول x. هنا عندي راسين مع الأو كاري كيعطينا فالور سول. كيعطينا فالور سول في هاد الحالة هادي إلا كان راسين ديال x إلا كان الأو كاري برا كيعطيك x ولكن الأو كاري لداخل كيعطينا فالور سول x. إلا بغينا نزيدو نفهمو هادي علاش نفهموها أكثر دونك فاش دير الأو كاري برا أصلا كيكون الإكس بوزيتيف يعني ما يحتاجش دير الفالور سول لأن الأو كاري برا دونك الإكس داخل راسين يعني اصلا هنا اكس راه بوزيتيف. اما هنا لا ما كنعرفوش واش اكس بوزيتيف ولا نيجاتيف. اكس او كاري داخل راسين يقدر يكون اكس نيجاتيف اذا خصك دير فالور سول. مزيان بالنسبه للطرف هذا شنو غادي ندير؟ غادي نشرح دونك عطيني 1 او كاري بلس 2 فوا 1 فوا اكس سور 2 بلس اكس سور 2 او كاري. دونك شنو غادي تعطينا؟ امبليك 1 بلس اكس ايكال 1 بلس
2 fois 2 par x plus x au carré sur 4. Mais x au carré, il y a x au carré, mais 2 au carré, il y a 4. Implique x va être x, 1 va être 1, x va être x, alors x au carré sur 4 égale à 0. Donc il y a x au carré sur 4 égale à 0, et x égale à 4 fois 0, il y a 0. Donc il dit directement. Donc x au carré égale à 0. Il y a x au carré égale à 0, donc x égale 0. D'où شنو بينت هاد l'application d'où racine de x plus 1 plus x تساوي 1 plus x sur 2 implique donc هاد l'application بينتها بأنها فري implique في الاخر شنو لقيت غادي دي زامبليكاسيون هادي عطني هادي وبقيت غادي في الاخر لقيت زيرو alors استعملت هنا ريزونمون ديريكت دونك طرق هنا وصلت هنا يعني بينت ان هادشي امبليك هادشي دو لو ريزولتا إلا بينت هاد الابليكاسيون دو بينت الأولى يعني هادي با العكس يعني الثانية النيغاسيون ديال الثانية امبليك نيغاسيون ديال الأولى خالي alors بينا هادشي فوالا دونك هذا هو لو ريزونمون باغ كونتر اكزومبل ممكن هنا في الريداكسيون بلا نكتب هاد ليكيفالونس ونبدا نجاوب ديريكت على هادي في الاخر هادي باغ كونترابوزي لا ما كتبتي باغ كونترابوزي هنا حتى الاخر غيكتبها ماشي مشكل. إذا maintenant ندوزو لا كيسيون الثانية لا دوزيام كيسيون دونك دائما هذا كونترابوزي كتخدم بهاد الطريقة هادي دائما دونك وشنو هما لي زاستيوس اللي نعرف بأن خاصني ندير لا كونترابوزي هو مثلا إلا كان عندي ديفيرون بحال هاد الحالات هادو بجوج باينين غنخدمو بريزونمون باغ كونترابوزي أي واحد سولتيه هنا باش غادي يخدم غادي يشوف ديفيرون امبليك شي حاجة اللي هي ديفيرون غادي يقول لك خصنا نخدمو بلا كونترابوزي لا كونترابوزي شرحت هاد الدرس بطبيعة الحال الفكرة ديالها وعلاش وكيفاش دونك هنا يسوفي كيفاش نخدم يسوفي نعرف كيفاش نخدم هذا كونترابوزي alors maintenant شنو غادي نديرو la deuxième question donc la deuxième question شنو غادي نقول نفس الشيء donc فاش يكون لنا quelque soit des soit x appartenant à l'ensemble R دونك ممكن نجي نجاوب ديريكتومون اون نطرق من العكس ديال الثانيه بلا ما نقول له النيه ديالي نطرق العكس ديال الثانيه يعني هنا الطريقه ديال الجواب وحده اخرى مختلفين فقط في الريداكسيون اما نفس الريزونمون غادي نستعملو با كونترابوزي يعني نطرق من العكس ديال الثانيه نكتب ايكال 1 نبقى غادي دي زامبليكاسيون تلقى العكس ديال الاولى يعني نلقى اكس او كاري ايكال 3 دونك الا طرقت من العكس ديال هادي هنا هادشي تيساوي 1 équivalent 2 تساوي racine de x au carré plus 1 implique donc هنا عاوتاني باش نحيدو الغاسين حيت خصنا نوصلو لهادي خصنا نوصلو x au carré égal 3 دونك إلا حيدنا الغاسين غندير 2 au carré égal racine de x au carré plus 1 au carré وهادي غتعطينا 4 égal x au carré plus 1 دونك هنا au carré غادي يمشي مع الغاسين غيبقى لنا هادشي implique donc هنا غادي يبقى لنا 4 تتساوي 4 moins 1 égal x au carré donc x au carré égal 3 d'où هنا شنو بينا إلا كان 2 sur racine de x au carré plus 1 تساوي 1 alors x au carré تساوي 3 donc par contraposé donc حتى نكتب الاخر غادي نكتبها كما قلت لكم سابقا par contraposé إلا كانت هادشي تيمبليك هادشي دونك باغ كونترابوزي إلا كان x ديفيرون دو 3 طرف من العكس ديال الثانية إلا كان x ديفيرون دو 3 x au carré ديفيرون دو 3 غادي يعطينا 2 la racine ديال x au carré plus 1 ديفيرون دو 1 فوالا دو لو ريزولتا دونك حنا جاوبنا على السؤال ديالنا إذا تري دونك هادو كنظن دو زيكزامبل اللي هما تري فاسيل ولكن خصنا نشوفو لا ريداكسيون كيفاش نديرو هنا كونترابوزي فالكونترابوزي قلنا إلا بغيت نعاودكم هادي دائما نعاودها دونك هي ديال الكونترابوزي لابا ديال الكونترابوزي فاش تبغي تبين بي امبليك كيو ممكن تبين بأن كيو بار العكس ديال كنطلقو من الثانية العكس ديال الثانية لا نيغاسيون ديال الثانية امبليك لا نيغاسيون ديال الأولى بي بار هاد لا بروبوزيسيون هادي وهاد لا بروبوزيسيون هادي سون ايكيفالونت بمعنى إلا كانت هادي فغي حتى هادي فغي إلا كانت هادي فوس هادي فوس دونك بحال في لا فالور دو فيريتي يعني سون ايكيفالونت الوغ ولا بطريقة واحدة أخرى يعني قلت لك إلا جبتي فوق 10 راك غادي تنجح إلا ما نجحتيش كون أكيد راك ما جبتيش فوق 10 هادشي شرحنا بطبيعة الحال في الدرس ما نزيدش نضيع فيه الوقت بزاف
Alors merci de votre attention. نتلاقاو ان شاء الله فيديو الجايين باش نشوفوا les autres exercices اللي هما très importants. Merci.